بخوف أمام الله وانصتوا للسماع الإنجيل المقدس. فصل من بشارة الإنجيل لمعلمنا مارلوقا البشير التلميذ الطاهر بركاته والملك الطاهر بركاته على جميعنا آمين. كما يشتاق الإيل إلى جداول المياه كذلك تشتاق نفسي أن تأتي إليك يا الله. باسم الرب ربنا إلهنا مخلصنا ومخلص نفوسنا كلنا يسوع المسيح ابن الله الحي الذي له المجد الدائم. وفيما هو يصلي على انفراد كان التلاميذ معه فسألهم قائلا من تقول الجموع إني أنا؟ فأجابوا يقولون إنك يوحنا المعمدان وآخرون إنك إيليا وآخرون أن نبيا من الأولين قد قام. فقال لهم وأنتم من تقولون إني أنا؟ أجاب بطرس قائلا إنك مسيح الله. فنهاهم منهرا ألا يقول ذلك لأحد قائلا إنه ينبغي لابن الإنسان أن يتألم كثيرا ويرذل من الشيوخ ورؤساء الكهنة والكتبة ويقتل وفي اليوم الثالث يقوم.